اخذ مني نصيحة وروح للعباس، من توقف قبالك قل له سيد دخيلك، يطلع لك قمر هاشم يشق القاع ويقول لك يا زاير قول شقضي لك، عاد انت اوقف وقل على المكشوف، وقل له يا قمر عدنان شحكي لك، يهددني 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 ويقل ندخلك حروب، وانا من الزغر لابس نطاقي، لا تقل لي شعب ايران ثوار، هو لا تقل لي شعب لبنان راقي، اقسم بالبتول بالبتول وراس داح الباب، لا يوجد شريف الا العراقي. يهددني ويقل ندخلك حروب، وانا من الزغر لابس نطاقي، لا تقل لي شعب ايران ثوار، هو لا تقل لي شعب لبنان راقي، اقسم بالبتول بالبتول وراس داح الباب، لا يوجد شريف الا العراقي، لا يوجد شريف الا العراقي. أداء خادمكم.